تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني يا الله. مقرأة المدينة المنورة بدأت الفكرة بتصحيح التلاوة، وخاصة تصحيح سورة الفاتحة. الأصل في تعليم القرآن الكريم هو اللي يقيم الإنسان حياته، يقيم دينه، يقيم دنياه، يقيم كل أمور حياته عن طريق القرآن، ما ورد فيه من أحكام وصلاة وغيرها. أهم موضوع هو الصلاة، وأهم ركن من أركان الصلاة الذي إذا لم يوجد بطلت الصلاة هي الفاتحة. فوجدنا أن هناك حاجة عند الناس داخل المدينة وخارج المدينة وخارج المملكة العربية السعودية لتعلم الفاتحة وتعلم ما تيسر من القرآن ليقيموا صلاتهم. فكان في هذه المقرأة بفضل الله جل وعلا أتحنا تصحيح التلاوة عموما. ثم تطور العمل في هذه المقرأة فأصبحت تعطي الإجازات بالقراءات، ولها العديد من التجارب والقصص الناجحة. أصدرنا الحمد لله شهادات في القراءات، ولدينا ما شاء الله يعني أحد النماذج التي خرجت في يعني تحدثت دكتور يقيم في بريطانيا. My name is Armaj Ali. I'm from the UK and I'm a student of Sheikh Kalimullah from Medina. التي لم يخلق مثلها في البلاد. الله يقرأ القلقلة في القاف. التي لم يخلق مثلها في البلاد. قد يكون حتى في بريطانيا ليس لديه الوقت لينتسب لحلقات القرآن، هو الآن في بريطانيا ودكتور ويدرس لدينا في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا التقنية الشيء العظيم، وهذه الوحدة أصبحت تخدم في جميع أنحاء العالم. لدينا بفضل الله جل وعلا في حلقاتنا عدد جيد من جميع الجنسيات، من الدول الأوروبية، من أمريكا، من شرق آسيا، من أفريقيا، من عدة دول. Salam alaikum, je m'appelle Souleymane, j'ai 15 ans, je suis français et j'habite à Médine et j'étudie le Coran à Quba et alhamdoulilah je l'ai fini. Et je conseille tous les jeunes de mon âge d'apprendre le Coran tôt, Inch'Allah. مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. يأتون إما بأنفسهم أو بأبنائهم. حقيقة أن حرصهم يفوق حرصنا في تعلم كتاب الله جل وعلا وتعلم السنة النبوية، ويكونون حقيقة نابغين وجيدين ولديهم السرعة في الحفظ والإتقان. هكذا هي المشاريع القرآنية، تجارة رابحة مع الله سبحانه وتعالى. بدأت الفكرة من مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واليوم بسبب هذه المقرأة لهم حفاظ في المشرق والمغرب، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء، فشاركوهم الهم والإنجاز. السلام عليكم ورحمة الله. هذا شرف كبير، والله شرف كبير. ما شاء الله. شيخنا وحبيبنا. حرف تروى بالنقاء به المرتل الله يبارك. الشيخ محمد القصار. الله يبارك. في غرفة التحكيم تجلس انتم مع بعض المشايخ، فقلت انت مش مشارك، اخرج. شيخنا الغالي، ما هي وصيتك لكل حافظ قرآن يتمنى أن يقرأ على الشيخ، وكثير يريدون أن يقرأوا على الشيخ أطال الله في عمرك، ما هي الوصية؟ وصيتي أنه لا يقرأ علي. علم من أعلام القراء في العالم الإسلامي، سعودي، ولد في المدينة المنورة سنة 1944 ميلادي. شغل العديد من المناصب ومنها أستاذ مساعد في الجامعة الإسلامية، وشارك في إمامة المصلين في الحرمين المكي والمدني. ومن النادر من يجمع الإمامة في الحرمين كما جمعها
شيخنا الفاضل وضيفنا الشيخ إبراهيم الأخضر. في الحرم المكي صليت عام 1401. نعم. وأما في الحرم المدني فبدت من عام 1406. نعم. قعدت 9 سنوات في المسجد النبوي. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. شيخنا الله يحفظكم، نريد أن نعرف أول معلم علمك القرآن. احنا مجموعة من الأصدقاء، هؤلاء المجموعة كانوا يعني يجتمعون مع بعضهم البعض، فقالوا إنهم يريدون أن يجعلوا درسا للقرآن الكريم يحفظ القرآن الكريم. وكان من بين هؤلاء الزمرة شخص حافظ، هو حافظ، فقالوا له أنت يعني تحفظنا القرآن. ما أجمل هذه الخطة وما أجمل هذا الاتفاق بين أصحاب الحارة. بسبب هذا المجلس تخرج الآلاف من الحفظة المتقنين من تحت يد الشيخ إبراهيم الأخضر الله يحفظه وتلاميذه. والله الشيخ إبراهيم حقيقة مدرسة، يعني مدرسة مستقلة. أتكلم عن جانب الإقراء ولا أتكلم عن الجانب التربوي ولا الجانب، هو مدرسة متكاملة في الإقراء. كما أن طلاب الشيخ أوفياء معه، الشيخ يتميز بأنه وفي مع طلابه، فيه وفاء عجيب مع طلابه. قبل عدة أيام زار الشيخ أحد طلابه القدماء، طالب قديم قرأ على الشيخ قبل 35 سنة. ما رأيت الشيخ فرح ومبتهج في ذاك اليوم مثل ما رأيته مع هذا الطالب. والطالب طبعا كبير في السن أيضا، يعني 35 سنة، حتى هو رجل 60 يعني. فأعجبني موقف الشيخ وأعجبني موقف الطالب، يعني حتى الطالب كان الشيخ لما يثني عليه كان يبكي. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. بدأ الشيخ رحلته مع حفظ القرآن وهو كبير سن، بعد أن أنهى بعثته في إيطاليا، واستمر في حفظ القرآن مع أصحابه حتى وصل إلى سورة الإسراء. وفي هذا الوقت التقى مع الشيخ حسن إبراهيم الشاعر، شيخ قراء المسجد النبوي. هو رجل وقور كذا وأنيق في ملبسه، ولما يخرج من البيت احنا أطفال نلعب قدام بيتهم لأنه فيه برحة كبيرة كذا. فلما يخرج هو نتوقف عن اللعب لبينما يمر هو يروح، يعني يبتعد، هذيك الساعة نرجع للعب. فهو كان له مجلس في المسجد النبوي الشريف في المحل القديم، يعني في المبنى القديم، وكان يجلس حواليه ناس يقرأوا عليه. فجيت سلمت عليه، قال لي مين؟ وقلت له أنا إبراهيم الأخضر. قال لي أنت تحفظ شيء من القرآن الكريم؟ وقلت له والله يا سيدي قليل، يعني شيء قليل. قال قديش تحفظ؟ قلت له يعني إلى سورة الإسراء. قال كيف؟ أنت حافظ من ألف لام ميم إلى سورة الإسراء؟ أنا انفجعت، ظننت أنه ارتكبت خطأ يعني. لما قال لي كيف؟ قال ما شاء الله تبارك الله. قال لي اقرأ. فجيت أقرأ قدامه آية كذا، يا أيها المدثر قم فأنذر. قال لي بس طبعا اكتشف أني أنا ما أعرف التجويد ولا شيء. المهم قال لي شوف بكرة إن شاء الله بعد العصر تجي هنا عشان تتعلم التجويد. طيب أنا كل يوم في الحرم. كان هو مؤلف كتاب اسمه تحفة الإخوان في تجويد القرآن. قال لي هذا الكتاب لك علشان تقرأ فيه التجويد. وهذا هو الذي علمني القراءة، وظليت معه حتى ختمت طبعا الختمة. وبعدين طلب مني أني أقرأ عليه القراءات السبع. قرأت عليه القراءات السبع. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. هل كل من حفظ القرآن وأخذ الإجازة يستطيع أن يعلم القرآن؟ لا، هذه من الأخطاء الشائعة. نعم. أننا يعني كل من حفظ فتح حلقة وأصبح يدرس، وهو لا يعرف كيف يلقن ولا يعرف كيف يخاطب العقول. نعم. ولا يستنهضها ولا يستنهض القدرات. نعم. وهذا لا فائدة فيه. صحيح. وقد يكون منفرا. الشيخ حفظه الله له تقدير وتوقير عظيم وكبير للقرآن الكريم، فهو لا يقبل أن يقرأ عليه أحد القرآن وهو متكئ، ولا يقبل أن يقرأ عليه أحد القرآن وهو يمشي، كما حدثنا عن بعض طلابه. كنت أختبر مجموعة من المعلمين الذين يعلمون الحلقات في المسجد النبوي. نعم. فجلس أمامي ومال على شقه كذا، يعني يبغى، يعني مرة يبغى يتكئ. فاستعجبت أنا أنه هو جاي بده يجيب على أسئلتي أنا وأنا بدي أختبره وهو مائل كذا. فقلت له اجلس صلح، اقعد زي الناس. فقعد كذا شوية، فجيت أسأله كذا، أتكلم أنا وياه، أنت فين درست ومع مين يعني من الذي حفظك وكذا. فرجع مال مرة ثانية، مرة أخرى. يعني قلت له أنت بدك تعلم بهذا الشكل؟ قال إيه نعم. أنت تريد أن تعلم القرآن وأنت نايم؟ كيف تنطق بالآيات وأنت نايم؟ يعني بالنظر نعم. كذا لا تختار عيني. نعم. هذا اللي نعم. مسدوح ونايم كذا. نعم. وأنت ذكرت قبل التصوير وأنا جالس معك شيخنا أنها روح. أنها روح، والروح تحتاج إلى روح لنقلها. الله أكبر. الشيخ معروف بأنه حريص في الإقراء على الشدة والتمكن، لكن بعد الانتهاء سبحان الله يغلب عليه الجانب الأبوي والعاطفة، فيطيب خاطر الطالب بكلمة وكلمتين. كرر لا تخاف. كرر. الرحمن الرحيم. الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد. إياك كده على مهلك. إياك مش في هذا البرنامج يشاهد كثير من مدراء الحلقات القرآنية في العالم الإسلامي كله، يشاهدون البرنامج ويستفيدون من كلامك شيخنا. نريد نصيحة لهم في هذه الحلقات التي يديرونها، ماذا تقول لهم حتى يتميز الطلاب والحفاظ في هذه المراكز؟ لا بد أن يكون صاحب الحلقة هذه هو من أهل الاختصاص الذين يتصرفون. أما أن يكون المشرف عليها والمدير لها والموجه لها ليس من أهل الاختصاص ولا يحفظ شيء من القرآن، فهذا لا شك أننا لا نطمح في أن يكون من هذا خير أبدا. نعم. والله شيخ رجل متدبر في الآيات، وما يريد القارئ يقرأ قراءة كذا، لا يريد أن يقف عند المواضع إذا جاءت الآية فيها استفهام يقرأ بقراءة استفهام، فيها خبر، فيها خاصة الأساليب البلاغية الشيخ يعني ركز فيها. من الأسئلة التي سألها الشيخ أثناء القراءة في قوله تعالى: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله رسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام، فسأل لماذا ذكر كان يأكلان الطعام، ثم علق الشيخ جزاه الله خير قال: هذا من أدب القرآن أنه ما ذكر ماذا يفعل الإنسان بعد أكل الطعام، فبين أن من البشرية أنهما كانا يأكلان الطعام وما يترتب على أكل الطعام. هل القرآن الكريم وحفظ القرآن الكريم يهذب النفس ويقوم السلوك؟ كلما دخل القرآن الكريم في بدن خرجت منه المخلفات القديمة هذه. نعم. لأنه الله سبحانه وتعالى لما ذكر
يعني هذا المقصد الذي أنت ترمز إليه. نعم. قال لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم. الله. لأن العلم حينما يكون في وعاء غير نظيف لا يأتي إلا بشر. نعم. إبليس عالم، نعم، عنده علم كثير، لكن الوعاء غير نظيف. نعم. فلذلك علمه كله يعني مسموم. وتكررت هذه الآية نعم. في أكثر من مرة في من الله سبحانه وتعالى على المؤمنين أنه يزكيهم أولا ثم يعلم. نعم. قد يكون العلم قليلا، نعم، لكن خلوص النية وزكاة النفس وطهارتها من أردان الشرك. من المواقف العجيبة، سألت الشيخ في مجلس سؤال، فبدأ الشيخ يجيب على هذا السؤال، ثم تذكر موقف مر عليه في أحد المساجد، فالشيخ سبحان الله قال يعني متى سنعمل بما نعلم؟ وبدأ يبكي الشيخ، فهام وقام مثل الشيخ يبكي أمامك وأنت تلميذ صغير جالس أمام الشيخ، فأثر الموقف هذا تأثير كبير جدا، وحقيقة يعني ما تمالكت نفسي، وكان معي بعض الطلاب أيضا ما تمالكوا نفسهم، ومن لطف الله عز وجل أنه انقطعت الكهرباء فما رآنا الشيخ. نوصي الإخوان الذين يعني تعلموا القرآن أو يتعلمون القرآن أن يضعوا في مخيلتهم قاعدة صحيحة جدا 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 جدا، وهي أن القرآن لا حد لتعلمه. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. متى يقول المسلم أنا الآن فعلا خدمت القرآن الكريم؟ ما يستطيع يقول أنني خدمت القرآن الكريم، لأن القرآن الكريم هو الذي يخدم نفسه بنفسه. نحن نسير ونرى القرآن الكريم هو الذي يفتح الأبواب وإحنا ندخل. والله شيخنا هذه الإجابة لم أسمعها من أحد، وأنا على يقين أنها ربتني أنا الآن في هذا المكان، وكل من يشاهد الآن الذي يقول هذه الكلمة ممكن خطر في بالي يوم من الأيام أني قلت الكلمة هذه لنفسي، فهذا تهذيب لي الآن وتربية حتى أعلم كيف أقول هذا، لا أتجرأ أن أقول هذه الكلمة مرة أخرى. فاجأنا الشيخ الغالي إبراهيم الأخضر حفظه الله بمتابعته لبرامجنا، وزادت سعادتي وفرحتي بتوجيهاته ونصائحه الأبوية في الإعلام. أنا كنت أشاهد برامجك ويعني معجب بها الإمكانيات التي ذللها الله سبحانه وتعالى لك حتى أصبحت تمارس هذا العمل بهالشكل هذا، لأن يهدي الله بك رجل واحد. يعني لا تقول إنه غيري عنده أكثر، لا تقول هذا أبدا. يعني لا تحتقر ما عندك، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. إن لم تكن يعني عبرة للآخرين أنهم يفوزوا بمثل هذا، وكثير من الناس الذين يعني لم يستطيعوا أن يحولوا يعني مركب الإعلام إلى مركب للنجاة، فإن الله سبحانه وتعالى قد سخرها لك، إنك أنت جيتني لحدي وقابلتني. كيف أصف لك سعادتي بس؟ كيف أصف لك سعادتي والله يا شيخ. الله يحفظكم والله. كيف أصف لك سعادتي والله. جزاك الله خير. اي والله الله يحفظك. الله يسعد قلبك. هذه الكلمات يعني هي نبراس في حياتي. تحلو حياتي بقرآني وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي وغدا وسامي قرآني. يا الله
بابك دائما عنواني. يا الله من نوره هبني ضياء الإيمان. يا الله اجعل وسامي في الورى قرآني.